مشاهدينا الكرام عاودنا رجعنا في تيلي ماركت دي زاد وكما قلنا لكم اليوم عندنا اون سيري تاع لي ريفريجيراتور مع كنزه لا ريبريزونتونت اوفيسيال تاع بوش ارزيل دونك سي با كنزه راحت البارح وانا مازال لي كونسونتري كونيكتي كنزه دونك اليوم رانا مع ليديا سي لا نوفيل ريبريزونتونت تاع بوش ليديا سمحي لي ماشي مشكل والفنا مع كنزه دوك نوالفوا معك ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. قولي لي واش عندنا اليوم الحاجه المنتوج الاول؟ عندنا ريفريجيراتور دون سيري 2 تري بيان. هذه ماركه عالميه سي دو بوش فوالا سي المون معروف. تري بيان يلا نشوفوا البروميي برودوي. يلا تفضلي. Donc voilà le premier produit. Voilà, Kenza, c'est quoi comme produit? Lydia encore. Alors c'est pas grave. C'est une série 2, voilà, c'est deux portes. Il y a deux portes. C'est en gris. Voilà. C'est en gris, c'est la couleur référence. La couleur référence, c'est le seul en gris. Voilà, deux portes. Après les portes, on peut les déplacer. En fait, on peut switcher les portes. هو يتفتح من le côté. Après, s'il vous plaît, معليش تفتحوا لنا. Bien sûr. Donc هنا أنا باش نقول للمشاهد الكريم c'est-à-dire أنت لا كويزين ديالك لا كان عندك لا كويزين c'est-à-dire لو ديزاين ديالك لا كان راك مديرونجي منا لو مور عندك لو مور سولون لو ديزاين ديالك لا بورت ديالك ديفيزيها من الفوق كيما هذا هنايا وتجي تبلاصيها هنايا دونك سوا تحب تفتح منها تحب تفتح منها. سي سا اكزاكتومون وي. فوالا تفضلي كنزه كملي معنا برك. الوغ هنايا عندنا هذا سي لو كونجيلاتور تاعو سي ان اكس ال. تري بيان. دايوغ راهو يبان لي غران فوالا. اي بي سي ان نو فروست ما يديرش لا غلاس. تري بيان. ما يديرش لا غلاس فوالا ريغلابل فيه دو سيركوي كل واحد وحده سيركوي تاع الريفريجيراتور وحده كونجيلاتور وحده ريغلابل كل واحد يتريغلا وحده توجور ابري عنده ثاني فوالا الي سباسيو كبير. Très bien. Et l'option هذه quick freezer, c'est quoi exactement? Plus rapidement. C'est deux fois plus rapidement, oui. يبرد يعني يعني أسرع مرتين. نعم oui. Très bien. هذا le côté supérieur الجزء السفلي. يلا. Après هنا عندنا le réfrigérateur. Ok. Le réfrigérateur fait une option de air fresh filter, c'est-à-dire تلقاو الداخل هنا c'est multi air flow. تلقاو فوالا هنا يبانوا لكم ما يبانوا فوالا يبانوا وي هذا سي بور سيركولي هذاك الهواء هذيك فوالا وي هذاك يقعد يدور دونك ميم سي اون فا دير حطيتو لداخل هنا غلقتوا لو ملتي اير فلو الاولاني هذاك لو دوزيام توجور يقعد يبرد يقعد يهوي دونك الهواء يدخل من فوالا سي اوبتيمال وي اكزاكتومون تو افي فوالا اي دونك هنا اون فا ايفيتي دافوار دي زودور لداخل اكزاكتومون ما تبقاش الريحه باغ اكزومبل تحط لا فيوند تحط صوالح ما تبقاش الريحه دونك يوغا با دي زودور موفيز ولا ماشي موفيز مي لودور تاع اللحم ما تمشيش فوالا وي وي ما تمشيش اي اون با انا نهضر عليها نحبها فيتا فريش مشاهدينا الكرام فيتا فريش سيتادير كي نحطوا فيها كيما نقولوا حنا فيجيتابلز لي فروتس نحطوا لي فروي اي لي ليغوم فيهم من تحت عندها ان سيستم سيتادير لو سيستم هذاك باسكو نحطوها سوغ كيما نقولوا اون زون ستري يعني متدرجه وين لوميديتي ما تريحش في لي ليغوم وانتم على بالكم كاع بلي لي ليغوم باش ما يتعفنوناش لا بلوبار دو طون نحطوهم كنزه في الساشي ونغلقوه اي دونك دوكو اون بو لي ماتر هنا اي هذا لو سيستم il va permettre l'absorption تاع هاد لوميديتي ماشي l'absorption c'est-à-dire ديبوزا لتحت دونك دوكو لي فروي لي ليغوم يبقاو ملاح ما يصالهم والو دونك فوالا تفضلي كنزه ابخي اون اوسي لو ليد هذا كي تفتح بون لو كلاسيك سي كو فيهم une lampe et tout là c'est du LED LED à vie. Voilà, à vie. En plus, c'est énergétique. Bon, parlons d'énergétique, on doit parler aussi de la classe énergétique de le réfrigérateur. Exactement, oui. C'est A+, oui. Réfrigérateur, oui. Irtisadien, A+, mais de l'électricité. Et puis aussi, mais de الحس. C'est ça. Donc, c'est savoir que mais de الحس. Très bien. دونك فوالا اوت شوز انا نزيد فيها اللي نقدروا نريغليو هنا هاد سادير لي زيطالاج هذوما بوغ افوار بلوس ديسباس بوغ بلاسي سوا دي برودوي اي تو سا دونك فوالا مشاهدينا الكرام كنزه هذا سي لو بروميير برودوي اوكي مشاهدينا الكرام حبيتوا تاخذوه ما عليكم غير تعيطوا لنا في الهاتف اسفل الشاشه ولا تخلوا لنا تبعثوا لنا ان ميساج تدخلوا في لا بلاتفورم ديالنا www.telemarket.dz جوزوا لا كوموند تاعكم نلحقوها لكم حتى للدار عندنا 58 نقطه توزيع على مستوى الوطن ما تكسروش كاع راسكم البرودوي الحكم تخلصوا باغ شيك تخلصوا اس بي اس ولا تخلصوا بلا كارت سي بي المهم والاهم تلحقكم الجوده للدار وانتم تكونوا ساتيسفي انتم هما الصح ومع بوش ان شاء الله عندنا وعدناكم ماش يعني نلحقوكم غير المنتوجات الجيده ان شاء الله ان شاء الله. مشاهدينا الكرام عاودنا رجعنا لفقره تيلي ماركت دي زاد دونك مرحبا بكم قبل ما نروحوا برك راح نقول لكم باللي مقبل من الصباح انا داخل عليها
Kenza, Kenza, Kenza. Elle s'appelle Lydia, la représentante Bosch. Et comme je me suis habitué, Walef Nekhdem à Kenza, elle est nouvelle. Donc il a dit à Kenza, c'est Lydia. Ok Lydia. Ok. Yallah Lydia, aujourd'hui comme deuxième produit. Alors on a toujours la même série, on parle toujours la série 2, mais un autre modèle. Réfrigérateur qui toujours le réfrigérateur. Yallah, on va l'arbi. Bien sûr. Bismillah. Donc voilà, مشاهدينا الكرام. On a un autre modèle, c'est un combiné. Donc le principe, c'est que le réfrigérateur est du fort, le congélateur est du en bas. Très bien. Voilà. Par contre, hadak milfour. Ouais, c'était le classique toujours de classique, c'est inversé. Exactement. Bon, parce qu'on a l'habitude d'utiliser le réfrigérateur plus souvent le congélateur, du coup, on a fait ça. Très bien. Le Bosch même, il a fait ça. Très bonne réflexion. Très bien, d'accord. Alors, Hanaya, c'est une série 2. Voilà, c'est de l'inox inoxydable. Inoxydable, oui. C'est de l'ancien inoxydable. La classe énergétique, aussi A2+. Très bien. Voilà. Et elle fait jusqu'à 360 litres net. 300. 360, oui. 360 litres quand même. C'est énorme, hein? Ouais. Net. Très bien. Exactement, oui. Donc voilà, donc انا حبيت نقول لكم برك ديجا لا حبيتوا تاخذوا ديجا المنتوج من الاول بوسيبل باسكو كاين هاد لي برودوي راهم اليوم كاع كيما نقولوا حنا كاينه اوفر سبيسيال. هاد لوفر هذه الفو با لا غاتي باسكو حنا رانا في تيلي ماركت ديجا عندنا اسعار خاصه لينا في تيلي ماركت. اون بلوس كاين لوفر سبيسيال دونك الفو با دوتو غاتي المنتوجات تاع اليوم. حبيتوا تاخذوهم ما عليكم غير تتصلوا بنا في الهاتف اسفل الشاشه ولا تدخلوا لا بلاتفورم ديالنا تيلي ماركت بوان دي زد تاخذوا كاع المنتوجات فو باسي كوموند المنتوج يلحقكم حتى للدار. ابخي لو بايمون كاينه اون فاسيليتي سهوله تامه تخلصوا سوا باغ ليكيد سوا باغ شيك ولا تخلصوا باغ لا كارت سي بي. نزيد نقول للناس وكل المتعاملين الاقتصاديين اللي عندهم منتوج حبوا يعرضوه في لا بلاتفورم ديالها في مساحه تيلي ماركت دي زد نقول لهم مرحبا بكم فوزالي ريسيفوار كاع لا كاليتي ان شاء الله وراح كاع لي كليو يكونوا فرحانين بكم. نعاودوا نرجعوا عند ليديا. يلا ليديا نكملوا الخصائص تاع هذا الريفريجيراتور. دونك نفتحوا لو ريفريجيراتور فوالا. Très bien, s'il vous plaît. Voilà. C'est ça, Vous en alors, prie. toujours la même option, c'est que la porte تاعو نقدروا نديروها de l'autre côté. Très bien. Voilà, oui. Après هنايا عندنا le réfrigérateur. هنا عنده une température contrôle. Donc on peut régler عندنا l'extra code et le cold. On peut régler. Donc la température نكونتروليوها من الداخل البرودة. Exactement, oui. Et toujours le multi-airflow, c'est-à-dire oui, les deux côtés. Très bien. Toujours, oui. C'est optimal, voilà. Et le multi-box en bas. Le multi-box en bas, exactement, oui. Toujours la même option. On a التدرجات هذوما pour l'humidité, voilà, pour les fruits et les légumes, voilà, باش تهبط هذيك l'humidité كامل. ولي fruits تاعنا يقعدوا toujours intacts. Exactement. Très bien. وكما نشوفوا تاعنا هنايا مشاهدينا الكرام نقدروا دونك سي هنايا نقدروا نريكليو اون بو اجوستي هنا نحيو كي تكون عندنا قرعه كبيره ولا صغيره بوغ لا بلاسي لهنا سي سامبل اي سي فاسيل سي فاسيل يعني ا ديبلاسي حاجه سهله تلفظ برك وتحبط. يلا دونك عندنا من الفوق تاع نو فروست ما يديرش لا غلاس توجور ما يديرش لا غلاس فوالا بون لي برودوي تاع البوش كامل ما يديروش لا غلاس ما يديروش لا غلاس سي سا تري بيان اون باس لتحت وي يلا تري بيان. Voilà. Alors, il est spacieux toujours. On a deux tiroirs. On a deux tiroirs. Après, c'est easy access. C'est-à-dire, l'accès تاعو يكون بزاف سهل. تقدروا تحطوه directement لهنا ويبرد plus rapidement على les autres. التحتانيين. Exactement, oui. Très bien. Alors, هدايا كما قلنا هنايا تقدروا تنحيو تقدروا يترفد يعني إذا كان معمر ولا عنده l'option تاع هاد ديال هنايا فيه. Exactement. Plateau, oui. C'est un plateau. تقدروا ترفدوهم les deux côtés هكا. Très bien. Après, on a les deux box là. Pardon. Alors, ils sont spacieux. Ils peuvent la porte كامل, du coup, vous n'aurez pas de problème par rapport au tiroir qui est là. Voilà. نوري لهم برك سمحوا لي مشاهدينا الكرام هي تهضر على لي بورت وانا نخلط في الدرج هذايا دونك باش تشوفوا هنا سي بلاطو ترفدوا به تقدروا ميم تدوا يعني لي فروي ديالكم ولا لي ليغوم تدوهم البوطاجي تخدموا تغسلوه تو سا تعاودوا ترجعوا la congélation exactement تفضلي كنزه ليديا il n'y a pas de problème. Alors, toujours, on a deux circuits séparés, c'est-à-dire que chaque réfrigérateur a un circuit ou le congélateur a un autre circuit. Voilà. Très bien. Après. أنا حبيت نزيد لهم خاصية جد مهمة. على بالنا باللي كي نخصوا حنايا لي ريفريجيراتور تاعنا نخصلوهم اون تروف دي ديفيكولتي في اللافاج سورتو لي زون هذوك اللي يتخبى فيهم شوية يعني لي برودوي ولا الحوايج خفاف يتلصقوا فيهم هذا اللي تري فاسيل ا لافي شوفوا كيفاش يتنحى بطريقة سهلة راكم تشوفوا هنا اوبس ابخي نغسلوا ونعاودوا نرجعوه تري اليز دونك فاسيل
pour le lavage. Pour le lavage, voilà. Exactement. Le nettoyage, autrement dit pour le nettoyage. Voilà. Ou même qui ترجعوا سهل ماهل. Exactement. Et en cas de coupure d'électricité, il y a 24 heures. Le foie الداخل هذاك يقعد 24 heures ما تخافوش كامل. Le temps nettoyer l'électricité. Le temps 24 heures c'est ترجع تريسيتي. نعم. دونك فوالا مشاهدينا الكرام حبيتوا تاخذوا تختانوا المنتوج هذا ما عليكم غير تتصلوا بنا بالهاتف اسفل الشاشه ولا تكونتاكتيونا في لا بلاتفورم ديالنا telemmarket.dz. مرحبا بكم تخيروا المنتوج اللي يعجبكم فو باسي كوموند نلحقوا لكم لو برودوي حتى لعندكم. عرض جد خاص اليوم ما عليكم غير تعيطوا في التليفون باش تاخذوا هذا العرض الخاص. كما نقدر نقول انايا عرض خاص مرتين لانه تلمو كاين العرض جد خاص سمحوا لي برك. دونك قلنا باللي ديجا تيلي ماركت عندنا اسعار خاصه لينا اكسكلوزيف اي دونك دوكو زيد اون بلوس دو سا عندنا عرض خاص في هذه ريفريجيراتور تاع اليوم تاع بوش الجوده تاع بوش. دونك كنزه خاصيه اخرى. Alors le moteur تاعو عنده une garantie de 10 ans. Voilà, 10 سنين de garantie على le moteur. Très bien. Donc انا نزيد نقول encore une fois الكنزه ان شاء الله راكي لاباس يجوز في لي زيكزامان. وي سي دونك فوالا اي اون سيكسكوز بور ليديا سمحي لي ليديا والفت مي دوك نوالف ان شاء الله. ان شاء الله. دونك مشاهدينا الكرام هنا معكم ستادير لو ريفريجيراتور هذا سي سيري 2. Série 2. Série 2, oui. Voilà. En acier inoxydable. Voilà. Très très bien. مرحبا بكم encore une fois في telemarket.dz مع ليديا لا ريبريزونطونت تاع بوش. بلا ما نطولوا عليكم على بالكم باللي اليوم رانا يعني نوري لكم في المنتوجات تاعنا والمنتوج تاع اليوم لو برودوي فار هي الثلاجات تاع بوش كوميرسياليزي من عند ارزيل. دونك قولي لنا ليديا راني خدمت شويه باش نقول لك باسكو والفت كنزه قولي لنا ليديا ستادير عم بالنا في هذا الموسم سورتو هذه الايام كاين الحراره بزاف. دونك الحراره قولي لي يعني الشيء يعني الاهم هو يعني نخبيو الماء باش يبقى لنا بارد في الفريجيدير. فوالا انا البروبليم ديالي الماء كي نحطو يتكونجلا اوكي كي نعاود نخرجو دونك لازم نبردو شويه ولا ناجوستيه بالماء بارد بسخون شويه باش نقدر نشربو. اسكو نقدر نريغلي انا طومبيراتور تاع الفريجيدير ديالي؟ اكزاكتومون بون في لي ريفريجيراتور تاع البوش تقدر تريغليهم مانيوالمون عندك ان ريغلاج الي فاسيل تقدر يعني تريغليه نورمال. تري بيان دونك لا طومبيراتور ما حاش تكون عندك هذا البروبليم تاع الماء دورينافون مع بوش. وي باسكو حنا دابيتود القرعه تاع الماء تحطها كل ما تزيد تطول تزيد تبرد حتى تتكونجلا. دونك انا ماذا بيا نربح الوقت نروح نلقاها كيما راهي نشرب. في البوش يحكم اون سيغتان تمبيراتور يقعد هذيك لا تمبيراتور تاعك تقعد تبرد ما يبقاش يتبرد ما يقعدش يزيد يتبرد اكثر من هكاك يحكم اون سيغتان تمبيراتور. دونك فوالا عنده سيغتان اوتونومي. قولي لنا واش كاين دوكا كوم برودوي؟ دوكا نعاودوا نقولوا لو موديل ا دو بورت مي سي اون اوتر سيري سي سيري 4. تري بيان سورتو دوكا على بالنا باللي موسم الافراح وين لازمكم تخبوا بزاف اللحم. دوكا رحنا لكم فريجيدير كبير شويه تخبوا اللحم تخبوا الخضره تخبوا كاع الانواع هذوك وشنو ما تكثروش من الكاطو. يلا نروح نشوفوا. بيان صح داكور. الله يبارك كبير. فوالا هذا توجور اون اسي انوكسيدابل. قلت كبير سي فري سيغتانمون وي. هذا يرفد جوسكا 560 لتر نت. 560 560 لتر 560 لتر نت يعني. فوالا نت. فوالا وي. تري بيان. 10 ans de garantie pour le moteur. Très bien. Toujours في البوش عنده la garantie de moteur pendant 10 ans. 10 سنوات. 10 ans. أنا عمري 10 سنوات. Voilà, bon, on commence. يلا نفتحوه. D'accord. Voilà. On a toujours l'option هذيك تاع on peut changer la porte de l'autre côté. Toujours أنا عمري. On peut la changer. فوالا دونك إليغرون نقدروا نحطوا فيه كميات يعني احجام تاعها كبيره من اللحم. دجاجه تقدر تحطها نورمال سورتو دوكا مع لا بيريود قريب العيد ان شاء الله. دونك اون اورا بوزوان دان ريفريجيراتور كونجيلاتور كيما هذا. تري بيان دونك هنا نقدروا نحطوا 4 دجاجات اليز. وي تري بيان نقدروا نحطوا 4 دجاجات في الفريجيدير من التحت الفوق والتحت نقدروا نحطوا جو كخوا 8 دجاجات. درت لهم حسابات خلاص. داكور بون هنايا هادوما اي سون اجوستابل دونك اون بو شونجي لا الدجاجه تاعك كبيره تقدر تطلع شويه. فوالا بون هنايا سي ان نو فروست توجور ما يديرش لا كلاس. تري بيان قلنا هذا سي دو فير سوليد يعني ما تخافش حتى عمر ما تخافش عليه ما يتكسرش. فوالا ابخي بون يهوي بلي دو كوتي توجور وي توجور يقعد
دونك نحطوا وين نحبوا، نقدروا ميم ناجستيو. اكزاكتومون تعاود تطلعها. فوالا تعاود تطلعها، حبيت تحط الفوق حبيت تحط فوالا توجور عندنا لي دو سيركوي دو ريفرويديسمون، عندنا كونجيلاتور وحده لو ريفريجيراتور وحده. تري بيان. فوالا. فوالا اون باس اون با. يلا. اكزاكتومون. دونك لا elle est vraiment spacieux. Spacieux, très spacieux. الله يبارك. فوالا وي. توجور اجوستابل نقدروا نبدلوا لو رونجمون تاعنا. فوالا. ابخي في لو كومبارتيمون هذا تاعنا لا فيترا فريش توجور عندنا لوبسيون هذيك تاع التدرجات دونك لوميديتي تهبط باش نحافظوا على الجوده تاع لي ليغوم لي فروي تاعنا. فوالا تري بيان. انا حبيت برك يعني نتكلم على نقطه جد مهمه. دونك في لي برودوي بوش تاعنا اللي نعاود نرجع عليها تكلمت عليها من قبيل يا شاك فوا قالت لكم عندنا اون غارونتي في الموتور ديالو مده 10 سنوات. سيتاجير كي يكون الموتور ديالو سخن ولا حبس ولا ما بردلكش مليح ما دير له والو، ما عليك غير تعيط على الوكيل تاعك تاع بوش هو اللي راح يستكلف بالامر هذايا. فوالا. ولا حبيت يعني قبل ما تعيط للوكيل لازم يكون عندك فريجيدير، ماشي يكون عندك فريجيدير لازم تدخل تيلي ماركت بوان دي زد كيفاش تشري برودوي من عندنا، ما عليك غير تتصل بالهاتف اسفل الشاشه باسكو العرض تاع اليوم جد خاص. دونك تاخذ الهاتف اسفل الشاشه ولا تدخل في لا بلاتفورم ديالنا www.telemarket.dz. الخاصيه هنا كي تدخل لا بلاتفورم راح تلقى كاع المنتجات اللي تكلمنا عليهم ولا كاع المنتجات اللي بعناهم ولا اللي رانا يعني نبيعوا فيهم. خير البرودوي اللي خليته، جوز لا كوموند اللي لحقوا لك البرودوي حتى الولايه تاعك. كيف دير اليوم راك في الغواط ولا راك في الجلفه تيزي وزو مستغانم اضرار وين حبيت تقدر تشري البلو نورمالمون دو موند وماشي لازم نبعثوه لك تقول باللي نجي للجزائر نديه، راح تاخذه في اقرب نقطه تاع توزيع وين راك تكون في الولايه ديالك. عندنا كنزه 58 نقطه توزيع. دونك ما تكسروش على راسكم راك في الدوره باك تروح تريكوبيري البرودوي ديالك. هذه حاجه. الحاجه الثانيه سوغ بلاس سوا تخلص باغ شيك تخلص باغ ليكيد ولا تقدر بلا كارت سي بي تخلص. دونك لو بلو فاسيل دو موند. ما عليكم حاجه وشنو جوزوا لا كوموند ديالكم باسكو العرض جد خاص مع الصيف هذا مع السخانه مع العراس ربي يهنيكم ان شاء الله. ونعاودوا نرجعوا لليديا ونشوفوا خصائص اخرى. قلنا عندنا لو ملتي اير فلو دونك لودور ما تتخلص كامل. vous pouvez voilà après c'est vous pouvez en fait voilà عندنا الكولد اي كولدر تقدروا تريغليوها. فوالا si vous voulez faire plus froid voilà plus froid sinon تقدروا تريغليوها على حسب واش تحبوا نتوما على حسب لي برودوي اللي عندكم هنا انتم يعني تعرفوا كيفاش. لو فيتا فريش اوسي هنايا تانيك هنا تانيك تقدروا تريغليوه اوسي تريغليوه اون با بور لي ليغوم لي فروي تقدروا ديروه بلو فروا تحبوا تنقصوا له سي كوم فو فولي. تري بيان سي تري امبورطون. دونك لو فوليوم نعاود ناكد على لو فوليوم قلنا يرفد لكم حتى ل 560 لتر. دونك سي انورم كبير بزاف تخبي فيه واش تحب. لافاج ديالو لو نيتواياج جو دي بيان لو نيتواياج تاعو لي تري فاسيل باسكو شوفوا لي زون هادو اللي تخبى فيهم شويه دخش دونك يسون فاسيل ا ديتاشي. نخسلوا هذا en plastique نعاودوا نرجعوه لو بلو نورمالمون دو موند. دونك il est très pratique هذا الريفريجيراتور هذايا. دونك تشوفوا كبير وشباب. فوالا لا بورت ديالو تقدر تحط منها اذا كان جا هذا لو كوتي هذا جهه لو مور تحطوه منها. الا عندكم لو مور هذه الجهه كي فو دير ما تقدرش تجبد هنا يضرب لك في لو مور تبدل الباب منها ديطاشيه منها وتحطوه من لهيه وتعاود تحطوه. وناكد على حاجه ليديا السعر جد خاص عندنا في تيلي ماركت بوان دي زد. دونك نزيد نقول للمتعاملين الاقتصاديين اللي حبيتوا تعرضوا السلعه ديالكم في لا بلاتفورم ديالنا تيلي ماركت دي زد نعطوا لكم مساحه. عندنا مساحه بيع لاحسن زبائن تاعنا الناس راهم يشروا من عندنا. ونقول لكم باللي حنايا الزبون ديالنا راح يدي الجوده باحسن سعر وحنا المتعامل الاقتصادي راح يبيع على بالنا باللي نختار الجوده راح يبيع الجوده لاحسن زبون. دونك مشاهدينا الكرام حنايا كملنا مع الفريجيدير هذا كي تكلمنا عليه وعاودنا مع ليديا. دونك نقول لكم نشوفكم في الفقره المقبله ان شاء الله. نروحوا للبلاطو برينسيبال ونعاودوا نرجعوا ابخي في تيلي ماركت دي زد مع سورتو ما تنساوش ماشي اليوم معنا كنزه راهي معنا ليديا. Alors Lydia, واش عندنا كمنتوج اخر؟ Alors on a le dernier produit, c'est une série 6, un réfrigérateur immense. كبير وي انا نشوفه فيه كبير. Très bien, d'accord. C'est un combiné aussi. C'est un combiné. دونك نفهموا شنو كومبيني. علاش يعني احنا خيرنا لهم اليوم هذا الفريجيدير كيما نقولوا احنا بالدرجه تاعنا ريفريجيراتور هذا الكبير باسكو فيت في السخانه عندنا لا دوري دو في تاع لي زاليمون باسكو كاينه لا بروليفيراسيون تاع لي بكتيريا تزيد باسكو درجه الحراره الفافوريز هذا التكاثر تاع البكتيريا. دونك دوكو لا دوري دو في الحياه تاع لي زاليمون تاعنا كيلكو سوا اون فيونت بروتيين ولا كيلكو سوا ليغوم ولا فروي تنقص. اي دونك دوكو اون ايت اوبليجي داشتي بزاف ونخبيوها
خير ونحافظوا عليها. باش تشري بزاف لازم لك فريجيدار كبير بزاف. دو لازمنا هذا لو برودوي اللي رانا راح نشوفوه كبير شباب بزاف. وانا سانسيرمون راني نخمم باش ناخذ واحد باش ندوز به الصيف ونكمل به كاع حياتي ان شاء الله. وي يلا ليديا. فوالا تفضلي. هنا عندنا لا série 6 c'est en inox. Voilà, avec un afficheur. L'afficheur, vous pouvez régler la température تاعكم هنايا. Il va indiquer le temps تاعكم وكلش هنا. Il va indiquer كلش la température. Après حاجة ما عندناش في les autres réfrigérateurs, c'est le poignet. Le poignet تاعو. نعم وي le poignet. Donc le poignet ديالو شباب بزاف. En plus في لو توشي هدايا راح تحسوا باللي كاين لا سيرفاس هذه ما تخليكمش ديرابيو كي تشدوه. اكزاكتومون. اوكي اي دونك فوالا كونت اون توش لو برودوي نحسوا باللي دونك هنايا اونتي ديراباج دونك نفتحوه بطريقه جيده. اوكي فوالا زيدي قولي لنا شنو هما الخصائص. الوغ سي ان A2 بلس لا كلاس انرجيتيك تاعو ما يديرش الحس كاريمون. فوالا ابخي نروحوا لداخل. تري بيان يلا. فوالا الله يبارك. دونك الله يبارك راكم تشوفوا هنا سي دوبل اكس ال اي سانسيرمون ديزاين شباب بزاف وتحس روحك تري اليز في الفريجيدار هذا. لي كومبارتيمون تاعهم اوسي اي سون دوبلي. هنا عندنا pour les viandes, poissons et fromage. Oui. Voilà. Le deuxième هنايا لتحت عندنا pour les légumes et les fruits. Très bien. Légumes et fruits هنايا on peut régler la température, l'humidité تاعهم. Très bien. C'est humidité contrôle. هنا عندنا c'est pour les fruits وحدهم ou bien les deux en même temps. Très bien. Donc on choisit. Voilà, on choisit juste avec on pousse هكا برك. On choisit عندنا deux هنايا pour les fruits et les légumes en même temps. Très bien. Voilà. هنا باش نكونسيرفيو. Exactement. Après في لي كومبارتيمون هذوما اللي هنا كي تجبد هكا تحس باللي يا دي رول تحت دايوغ راهم هنا يبانوا. Très bien. Voilà. C'est vraiment facile même s'il est rempli. اون فوا تجبدو يجيك ساهل. تجبدو باسكو حنايا عندنا واحد الخاصيه في الفريجيدار كي نبدا نجبدو فيه ويحصل نبدا نطبعوا فيه نحوسوا لو ميكانيزم. هنا كاين شغل رول ما من تحت دونك تدفع تجيب وتدي اليز. كملي كنزه ليديا. الوغ توجور نو فروست ما يديش لا كلاس. ابخي عندنا اوسي لو ملتي اير فلو. او يبان هنايا اي لي غرون دايوغ ليسباس تاعو راهو كبير يهوي تري بيان. Voilà. Après, واش عندنا aussi عندنا هذا الاسباس هذا كامل. فوالا الاسباس هنا اون بو اجوستي لي زوتور كيما حبينا. نعم وي اون بلوس كاين بزاف لي تيغوا اونفان. Voilà, donc sincèrement c'est un réfrigérateur très intéressant double XL. Donc مشاهدينا الكرام اللي حبيتوا تاخذوه تقتنيوه وين العرض تاع اليوم خاص والاسعار في تيلي ماركت بوان دي زد خاصه. ما عليكم غير تتصلوا بالهاتف اللي راهو اسفل الشاشه ولا تدخلوا في لا بلاتفورم ديالنا تيلي ماركت بوان دي زد. ابخي تدخلوا تلقاو كاع المنتوجات تاع اليوم والمنتوجات كاع اللي تكلمنا عليها ونبيعوا فيها. دونك ما عليكم غير تتصلوا بنا وتجوزوا لا كوموند تاعكم نجوزوها لكم وين راكم وين تكونوا نلحقوا لكم لو برودوي تاعكم باسعار هايله اسعار جد تنافسيه ولو مود دو بايمون كيما حبيتوا اسباس شيك كارت سي بي يا اوكان بروبليم. حنا اوني لا بور فو ساتيسفير. ونزيد نقول للمتعاملين الاقتصاديين ولا كل انسان كل يعني واحد حب يعرض يعني المنتوج تاعو ما عليه غير يتصل بنا في الصفحه ديالنا ولا يبعث لنا يعني في لابواط ميل دونك ان ميساج ويقول لنا باللي حنا اون سانتيغاس لو برودوي لا بلاتفورم تيلي ماركت بوان دي زد. مرحبا بكم وحنا راح نبيعوا احسن منتوج باسكو راح نجيبوا يعني متعاملين ذو منتوج وجوده عاليه الاحسن وارقى يعني كيما نقولوا كليون ولا كولابوراتور ديالنا خلف الشاشه. دونك نقول لكم مرحبا بكم ونعاودوا نتكلموا على الفريجيدار هذا ونرجعوا لليديا. Très bien, d'accord. On revient vers la lumière, qui est LED. C'est du LED. On n'a pas les lampes donc on a de LED. Exactement, voilà. Après, c'est uniforme. الضوء هذه تروح partout. Une fois تفتحوه تلقاه partout. ماشي داك الضوء هذيك اللي تاع 100. هذه اليونيفورم يعني الضوء تاعها شابه. كي تنوض في الليل جيعان وراح تاكل حاجه وتفتحوها هكذا تلقى لي لوميا هكذا تحس روحك يا اخويا واش نقول لك تزيد تاكل فيه تاكل قدامه وتروح للشومبره. يلا نروحوا من تحت. بيان سور تفضلي. دونك عطيني من الفوق. فوالا. Voilà, on voit, c'est très grand. C'est très grand, oui. En même temps, il يخرج كامل voilà. Le box. Le box. Voilà. Voilà. Et les grands, on a le même truc pour le تدرجات هذوك toujours, oui. Voilà. C'est un big box. Big box. C'est un big box. No frost toujours, mais il la glace. Le congélateur تاعو ما يديش la glace. Voilà. Très bien. Et puis on a deux tiroirs. من تحت. C'est ça. On a en bas aussi.
فوالا بين نحطوا ميم نحطوا الجليد تاعنا من تحتها اكزاكتومون وي فوالا عندنا بور كونسيرفي لو فخوا دونك هذا راهو متوفر في كل يعني نقاط بيع تاع بوش تيلي ماركت بوان دي زد ما عليكم غير تتصلوا بينا نلحقوا لكم لو برودوي حتى وين تسكنوا باسكو عندنا 58 نقطة توزيع avec des offres spéciales avec des offres تاع اليوم يعني اللي ما حش يتعاودوا كما قالت لكم ليديا ديجا حنا راح ما حش نتعاودوا باسكو البرودوي ما تلقاوهش في تيلي ماركت بوان دي زد وتزيد اليوم يعني دوبل اليوم كما الفريجيدير تاعنا دوبل اوفر دوبل اكس ال دونك ما تزيدوش تلقاو هاد لي برودوي سي تري انتريسون سي لا بيريود العراس الكميه تاع كبيره اللي نكونسوميوها اللحم كاينه بزاف اي دونك دوكو دو بريفيرونس تاخذوا واحد كبير اللي راح يساعدكم بزاف دونك فوالا دونك ليديا نقولوا لك يعطيك الصحة. الله يسلمك تامر. جوزتي معنا الحصة تاع اليوم. سانسيرمون بوغ اون بروميير دقيقة نحيو هذا برك اسمحوا لي برك مشاهدين. فوالا. دونك جوزتي معنا هذه الحصة سون ستريس. سانسيرمون شابو نعطيك الصحة ونشوفوك إن شاء الله في الحصص المقبلة. إن شاء الله سامر. دونك مشاهدينا الكرام نقول لكم يعطيكم الصحة كي تبعتونا اليوم في تيلي ماركت بوان دي زد. ما عليكم غير تبقاو يعني على مواقع التواصل الاجتماعي لا حبيتوا تاخذوا منتوج ولا تو سامبلومون تدخلوا الموقع تاعنا www.telemarket.dz.